سبحان الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. سبحان الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. سبحان الله. سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله. ما شاء الله إن ما شاء ربي الله बहुत Allah. دعاء. سبحان الله. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. آمين آمين آمين. बहुत Allah जी. ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ
سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان سبحان الله سبحان الله الله كل من عليها فان سبحان الله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله بطل بطل يا رب الله أكبر كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله سبحان الله يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان मोहन कने बारी रखा लो سنفرغ لكم أيها الثقلان سبحان الله فبأي آلاء